أهلا بيكم في كورس تصميم الاحترافي على برنامج الأرتكام. النهاردة أحد الإخوة اللي اشترى مننا الكورس سألني ازاي يعمل تصميم خاص بالروتري عن أرتكام ويكوده عن باور ميل. تمام. طبعا هو في مرفق مع الكورس مكتبة ضخمة من شغل الروتري، بس يعني احنا كنا عايزين نوضح فكرة ازاي تصمم عن الأرتكام. تمام، نعمل ورشة عمل بسيطة كده. طيب هنسحب الصورة بالمنظر ده كده عشان نبتدي نشتغل عليها. نفس المقاسات مش هتفرق، ونعمل ريزوليوشن. طبعا هي مش هتفرق معانا لان انا يعني جهازي قوي، لو جهاز هيعمل معاك مشاكل وانت وشغال تصميم قلل المقاسات شوية ويبقى حط المقاسات الحقيقية وانت بتكود بس، وانت بتصمم ممكن تصمم على اي مقاس عادي مش هتفرق. تمام، نزلنا الصورة رفعنا الريزوليوشن، هنبتدي نرسم الخطوط. نرسم خطوط سموث بالمنظر ده كده. هضطر اسرع الفيديو عشان وقت حضراتكم. انا مش مهم عشان الموضوع يبقى واضح وسهل وبسيط. ندوس على مسطرة، نبتدي من هنا برضو بالمنظر ده كده. طبعا هي في طريقتين لرسم خطوط ال3D، يا اما ترسم خطوط بتعدلها بالنود اديتنج، يا اما ترسم خطوط ناعمة او سموث بالمنظر ده كده وبرضو تعدلها بالنود اديتنج. تمام. طبعا ده مش تصميم هيشتغل، ده مجرد شرح، فهتلاقوني مش شغال بدقة كافية يعني. كان طبعا لو التصميم ده هيشتغل تبتدي تعمل editing من خطوط يبقى الموضوع مظبوط معاك.
خلصنا التصميم بتاعنا عن ارتكام، وهنخش في مرحلة الباور ميرن. قبل ما نخش في مرحلة الباور ميرن في شروط التكويد عن باور ميرن. اول شرط عندي المكنة تبقى متوازية او في نفس اتجاه محور الاكس زي ما احنا شايفين في الصورة ديت. طيب ليه؟ هقول لكم ليه واحنا شغالين على الباور ميرن. الباور ميرن بيجبرني ان انا يكون المحور الكبير يكون محور الاكس. تمام. تاني شرط عندي وهو ان الباور ميرن برنامج كام بمعنى تكويد فقط. تمام. يعني مش هعرف احط عليه مقاسات وانا هعرف اعمل اديت للموديل بتاعي، فهكون مخلص كل الشغل على برنامج يا اما الارتكام يا اما ال3 دي ماكس يا اما زيبرش، البرامج بتاعت الكلام اللي احنا عارفينها. فتحت الباور ميرن كده بكل بساطة. اول خطوة هعملها هعمل امبورت للموديل اللي انا هشتغل عليه من قائمة موديل، كليك يمين import model. طبعا بشوف مكانه فين، موجود في الكورس باور ميرن. دي الرجل اللي احنا عملناها عن ارتكام. طبعا انا قلت الرجل دي انا عملتها بسرعة عشان بس اشرح فكرة التصميم من 4 اكسس على برنامج الارتكام. تمام. نوقف الفيديو عشان نوفر وقت. نزل عندي التصميم بالمنظر ده، دوست هوم عشان الصورة تبقى عندي في الشاشة بتاعتي، وهدوس هنا عشان يديني الشكل بتاع التصميم يعدله. طيب اول حاجة هعملها هعمل بوكس او ماتيريال للتصميم بتاعي. واديله كانكونيت اكسبت. طبعا انا هعمل بلوك كذا مرة مش مرة واحدة، الناس تركز معايا. تاني حاجة هعملها ورك بلان او سنتر الموديل بتاعي. منين؟ من قائمة ورك بلان، تمام. وادوس هنا علامة صح. اصبح ان الطويل محور الاكس بالمنظر ده كده. هرجع كده لشكل الهوم، اصبح ان الطول عندي محور الاكس. تمام. هتبان اكتر لما اعملها اكتيفيت. بص لما عملت اكتيفيت البلوك اللي انا عامله راح في حته والموديل راح في حته، مع البلوك كده معمول على السنتر على الورك بلان ده. طب هعمل ايه؟ هعمل ورك بلان، هعمل بلوك من الاول. تمام. طيب تالت حاجه هعملها التول اللي انا هشتغل عليه. كليك يمين كريت تول فروم داتابيز ديت. لو انا عندي بونتو او تول شغال عليه وسجلته في الداتابيز. طب لو انا ما عنديش هكريت من الاول. ازاي؟ هختار نوع التول اللي انا هشتغل بيه، بونوزر اند مين،
نقول عايزين اندمنج عشان نكسر بيه. هشتغل مثلا باندمنج 10 او 14، حاجة تكون جديدة مش عندنا. ولينس 70 ماشي. شانك نضيف، وهوردر نضيف. خلي الهوردر مثلا من فوق 50، من تحت 40، وهنا بعد طول 70 مللي. بقت بالمنظر ده كده عندي تمام. وهعمل كلوز كده بقى عندي طول اشتغل عليه. طيب خلصنا كل حاجة وعملنا الورك بلان اكتيفيت. هبتدي ان انا اكريت التول باص بتاعي. قبل ما اكريت التول باص هنتأكد من السيف زد. تمام. ممكن اعدلها في التول باص، وممكن اخش على رابد موف، دوس تك هنا هنلاقي معمولة 10 و15. هتأكد اعمل كالكوليت واقول درو رابد سوبرفيس. تمام. والتايب فوق بدل بلان خليها سلندر. تمام. واخش على تالت واحدة واقوله start point first point save end point last point save واقوله accept. تمام. طبعا الحاجات دي ممكن اعدلها في التول باص، بس الاحسن ان انا اعدلها قبل ما اخش على كريت تول باص. طبعا زي ما احنا متعودين اي تصميم 3D لما بنيجي نظبطه على المكنه بتاعه الراوتر عندنا بنعمل كودين، كود في تكسير وكود فينش. تمام. وعلى حسب حالة الموديل، يعني كنت ساعات بقولك اتغاضى عن كود التكسير. يعني ممكن اتغاضى عن كود التكسير لو مفيش ماتيريال كتير تتكسر، ممكن تفنش على طول. في تصميم زي ده ممكن اعمل كود تكسير واحد. في تصاميم تانية ممكن نعمل كودين تكسير مش كود واحد، وبعد كده طبعا كودين فينش. طيب هنتكلم في ده كله. هنجيب 3D area clearance model area clearance. اوكي هيفتح معايا. هخليها راستر وهخليه بروفايل من اريا اني. طبعا زي ما احنا متعودين في الارت كام كنت بسيب سيكنس وانت فينش تشيلها في نفس الوقت توفر لي في كود التكسير. فهسيب سيكنس مثلا 4 مللي ونستيب اوفر 5 مللي بالنسبة لبونتن 15. تمام. بعد كده بخش على unsafe segment، بحط علامة صح هنا، وبخش على اوتوماتيك وبحط علامة صح هنا، والرابد موف اللي احنا عملناها موجودة زي ما احنا شايفين. نخش على نيد اند ننكس نعمل نيد ان خليها ستريت، وستارت بوينت معمولة عملناها قبل كده. انفيد اند سبيد طبعا فيد ريت وبرانج ريت وسرعة السبندل. طبعا سرعة السبندل 18000. الفيد ريت هنا مليمتر عن نيوتن. تمام. طيب طبعا احنا كنا في الارت كام كنا بنعملها في الراوتر ال 2D وال 3D 120 او 150 على حسب نوع مكانتك، او 100 حتى. كانت مليمتر على السكند. طب هنا بالدقيقة، يبقى هضرب 100 في 60 ب6000. تمام. يبقى 6000 مليمتر في الدقيقة. وطبعا البرانج فيد ريت متعودين ان احنا بتبقى نصها، فهنخليها 3000. وهنا هنخلي 3000 دي 10000. تمام كده كل حاجة تمام. هقوله كان كويس. بيقولي في مشكلة في السيف اريا. طب نخش على
الرابد موف ونقول له كالكوليت. في مشكلة فعلا في السيف اريا، لما اعمل كالكوليت الدنيا اتظبطت تمام. واقول له كالكوليت هنا كونجز، جيب لي رسالة واقول له اوكي واعمل ده كلوز. تمام. نبص هنا، طبعا الناس تتخيل معايا لو التصميم في الزد عريض فالبنطة مش هتجيب لغاية تحت، فكنت هعمل ايه؟ هعمل كود تكسير من فوق وهعمل كود تكسير من تحت. في التصميم او الموديل اللي عندي دوت كان ممكن اعمل كود تكسير واحد وافنش كده كده التكسير هنا من الناحية التانية من تحت مش هيبقى ليه لازمة. تمام. طيب نفترض ان احنا عندنا تصميم كبير ومحتاج تكسير من ناحيتين، هعمل ايه؟ هنعمل ليفت ونحدد التون باص الزيادة من الناحية ديت، عشان كده كده هعمل كود تاني دلوقتي. تمام. حددته بالطريقة ديت وادوس كليك يمين واقول له تون باص واحد edit delete selected components. تمام. طيب محتاجين ان احنا نشوف السيموليشن طبعا. خش على التون باص ونقول له simulation from start simulate. تمام. طبعا انا هكمل الجزء ده الناحية التانية. طيب لو ما كانش محتاج ما كنتش هعمل خطوة الديليت ديت واخش على طول على كودنج فينيش. تمام. بس انا قلت اعرفكم ازاي نعمل كود من فوق وكود من تحت. طيب احنا كده خلصنا الخطوة دي بالورك بلان ده. هنعمل الورك بلان دي كوبي. تمام. وهشيل اللمبة من على ديت هخفيها واخش على دي واعملها اكتيفيت. تمام. هنسميها اسم مثلا other site. تمام. واخش على كليك يمين واقول له editor ورك بلان editor. تمام. وهروح دايس هنا على محور الاكس واقول له نفذ ورك بلان في زاوية 180 درجة. بقت عندي بالمنظر ده. تمام. وادوس هنا علامة صح ورك بلان كريتد. نطفي اللمبة دي، خش هوم، شايفين بقت من الناحية التانية اهي. تمام. طيب اخش على التون باص واقول له كريت تون باص واقول له 3D اريا كليرنس موديل اريا كليرنس واوكي. راستر اني واني. تمام. والسكنس 4 ملي. طبعا كل الداتا اللي انا كنت حاططها هلاقيها، بس محتاج اعدل الرابد موف واقول له كان كوميت تاني. تعال نبص هنا.
شايف عمل لي التون باص من الناحية التانية. طب هعمل ايه؟ هعمل عكس اللي انا عملته المرة اللي فاتت. المنظر ده كده تمام. وهدوس كليك يمين، تون باص 2 وإيديت وديليت سيلكتد كومبوننتس. تمام كده انا عملت تكسير من الوش ده وتكسير من الوش ده. تمام ناقصلي كده كودنج فينش. على اي ورك بلان بقى مش هتفرق. تمام اول حاجة هعملها هعمل كريت تون فوق نوز. تمام هخليه مثلا وليكن 6 او نخليه 4 كويس. تمام والتون 70 مش هتفرق. بزود له شنك جوندر، خلي جوندر 40 في 30 في الطول مثلا 50. تمام وأعمل كلوز بقى بالمنظر ده عندي. اخش على التون باص واقول له كريت تون باص فينيشنج واجيب روتري فينيشنج واقول له اوكي. عرفتوا ليه بقى الباور ميل بيحكمني ان انا اشتغل على محور الاكس يكون هو المحور الطويل؟ عشان بيقولنا هنا اكس ليميت. تمام مبقاليش واي ليميت. طيب هدوس على البلوك ده كده بيعمل لي الليميتس بتاعت التصميم لوحدها بالمنظر ده كده. تعالوا نشوف كده هنا. طبعا هنا كام اكس شايفين في الشاشة تحت؟ 3 اكس ولا حاجة. بادئ من الصفر 200 لحد 298. تمام اللي هو 300 اللي هو كتبه. طيب انا هشتغل على النواتج ان هو حاططها لي دي. هقول لك لا ليه؟ عشان ممكن هنا في الاول او في الاخر تلاقي ان التصميم بتاعك فاصل عن الخشبة اللي انت شغال عليها. طب هعمل ايه؟ هقول لك مثلا اكتب 295. طبعا على حسب التصميم اللي انت شغال فيه. عشان التصميم بتاعي هنا ممكن يفصل فهسيب 5 مللي جوه الخشب وابقى اخدهم صنفرة او اي حاجة. وهنا هقول له 5 مللي. والستايل هقول له سيركلر وستارت 0 واند 360 درجة. اللفة بتاعت الروتري التولرانس 1 والسكنس 0 والستيب اوفر 1 مللي كويس. تمام ممكن اخليها اقل من كده عشان الجودة تطلع كويسة. ممكن اخليها 0.8. تمام بخش على رابيد موف واقول له كالكوليت. تمام ونريد ان ستريت معمولة ستارت بوينت فيرست بوينت سيف وفيد اند سبيد معمولة برضو واقول له كالكوليت. نوقف الفيديو عشان الوقت. التون باص اتعمل بالمنظر ده. رابيد موف سيف اريا سلندر اللي احنا عملناها في الاول خالص دي نتأكد منها عشان ما نلاقيش التصميم بتاعي او الكود بتاعي طالع على 5x. تمام اتمنى يكون الشرح وافي ونال اعجابكم. ولو في اي اسئله او استفسارات ياريت تتواصلوا معايا. شكرا.